الو، كاين واحد الحاجة حمرا في الطريق، تبان دم ماشي طماطم. واقيلا هذا دم. باينة هريسة. هاي البيزيريا هنا برك، ما تقوليش الضواو هادو كامل وما شفتهاش. والله غير صح، الكتيبة ما شفتهاش. ما تمسخارش، وليت ما نعرفش نمشي. هزني معاك يا سعيد، الله يسرك، تخليني هنا درك ما نبقاش حي. وما منتا ما عندك كفاش توصل بلا طوموبيل، طريق بعيدة، منا توصل انت نكون انا وصلت للدار، والبوليسي اللي تحت الغصن يكون ناض وصل ليك. الله صحيت يا سعيد، على بالك سلكتني من الموت، بصح في الصح سلكتنا في زوج. هذاك هو، نوصلو للطوموبيل ونروحو. déjà ما شكيتش البوليسي ينوض درك، الغصن اللي طاح عليها وكبير وثقيل، والبوليسي ماشي سمين كيما انت. ان شاء الله ما يقدرش يهزو خلاص. راح كمل قد قد حتى نخرجو في الطريق الكبيرة، نوصلو نركبو ونديماريو. ولا صبرت شو نجيبو النواظر باه نعسلك الطريق ونروحو. على بالي ما تعرفش الطريق، راك وصلت هنا بالخلعة وانت هارب مني. عرفت تجي وما عرفتش تروح، بصح مزيان لقيتني. نواظر مكسرين بصح معليش، المهم جهة تبان، عين وحدة تشوف خير من زوج عينين مضبين. ما تمسخرش، انا خلاص انا مت. البوليسي اللي كان ليا وما كانش هنا، اما ما كنتش حاسب الموت هنا. وما لو كان صبرت بعت اللبسه اللي عندي كامل في لامان ودرت شوية بالطوموبيل الجديدة وموراها نموت normal. درك كاع ماشي وقتها. كملت عليا انا خلاص. علاه هربت قبيلة السعيد؟ علاه انت اللي دخلتنا هنا، انت اللي لازم تخرجنا. يعني كنت مريح à l'aise في لامان تاع الطوموبيل، ندير لبسه وساده ومطرح، الريحة المنعشه تاع الغابة تضرب فيك، الهوا تاع الطوموبيل وهي تمشي نحالك السخانه، وما عجبكش الحال ودار بيك الحال واقف في الغابة، وكاين واحد يتبع فيك وعنده سلاح وما هوش ناس ملاح وما يسمحلكش même تطلب منه السماح. لا سرقت له طوموبيل وسروال وخليته يجي للغابه بالشارت، واني بديت نبرد شوية. ما الله يرحم لي واش داني نتبعك يا سعيد، لو كان غير خليتك تهرب. انت في الهلاك وديتنا للهلاك. لسانك طويل انت بزاف. درك الردو قصير، هاك المفتاح وخليني حي نروح برك، الله يسرك. او سمين هذا هو المشكل جابنا لهنا، هو قال لي حطني في لامان. سكت علينا برك، الكذب الكذب ماشي مليح، يخليك تزيد تكذب وتكذب. انا شفتك واش درت في الطريق، المفتاح خلي عندك واللي خدم عندي، تاكل تشرب تلبس ترقد، تعيش خير من المعيشة اللي عاشها سعيد في لامان تاع الطوموبيل تاعي. الا بانت لك مليح من قبيل انت تشكر في النعمة اللي كان هو فيها وتقول له الهوا والوسايد وما على باليش، صح ياك؟ والله غير عندك الحق، سلكنا من البوليسي بركا ويدور من قبيل هنا. حنا شفناه كيسير على صاحبو ماشي بالعاني، سعيد شافوه هو طويل وسمين ويبان من بعيد. وش بيناتكم؟ بيناتكم ندخل انا كي تولي تخدم عندي. مريقلا خلاص، قل لي واش من باطي حاب تسرقها نشوفو لها حل. سهلا، نشوفو هذا صاحب الزروقة نريقلو الحالة معاهم بعد ساهل. هيا حرك رجليك يا سعيد، يتبان الحالة danger. البوليسي او هرب، لو كان يلقى ناس كمل علينا كما البوليسي الاخر. هاي الظلمة ما هو يبان لي والو مليح، عندك طيح بينا فيك شحفرة. شحال مليح المنظر هذا، سلكت من الموت بشعرة. اركب في لامان انت يا سعيد. ما تمسخرش. زاد جاتكم الخلعة تاع قبيل؟ ما اني رديت لك الكاسكيطة اللي شريتها عليك، جاتني شوية كبيرة على راسي، رجع لي دراهمها. هي نخلصك فيها يا الشاف، بصح انا مازال ما خلصتكش فيها. صح الشاف عندك الحق، خليني نروح حي الله يسرك. وصلنا معاك، بصح احكي لنا واش صرا في الطريق. احنا كي وصلنا للغابة لقينا هذا السمين دافن اللي يبيع اللبسة في حفرة. المهم شت هذا السمين هو السبب تاع المشاكل كامل اللي صراو. مالا واحد يبيع اللبسة كان يسرق اللبسة من الباطيمات، لقى مفتاح تاع طوموبيل في الحوايج اللي سرقهم. راح بالطوموبيل هذيك هو يمشي في الطريق، ضرب واحد السمين بها بالعاني. السمين كان ما حبش يخلصه من قبل في تريكو شراه عليه، ويا مول اللبسة ضربو بطوموبيل شغل انتقم منه راك شايف. عيطونا حنا نشوفو الدم اللي في الطريق، كي رحنا ظهرت الطوموبيل هذيك اللي لقاها مول اللبسة في التريكو، اللي لقى المفتاح تاعها تا واحد مافيا. كي جا المافيا حوس على الطوموبيل تاعو تير على الزميل، انا تخبيت وتيريت عليه قبل ما يتيري عليا، وجبت هادو معايا، خرجتهم من الغابة وجبتهم في الطوموبيل المسروقة. يا السعيد، انت ما عندكش الزهر لدرجة انه الحكاية complète باسمك، انت حاجة جانبية فيها، انت كاين غير بلاطاي برك.